السلام عليكم خاوتنا لي بلومبيو لي ريباراتور. اليوم ان شاء الله حبينا نوريكم شو ديال سوني ديفال تيما فاست سي 30. نديروا لها المونتاج، درنا لها نيطواياج ان شاء الله ونديروا لها مونتاج، نشوفوا مع بعضنا كيف نركبوا الحوايج تاعها هذو. عندك نبداو بهذه الكوتي تاع الروتور شوفاج والكوتي تاع الماء البارد. هذه تاع الكوتي تاع الشوفاج تاع الروتور تاع الماء البارد. عندك هذه فيها دو فيس، عندك واحد هنا سي بون هكذا راكبه. عندك لا بومب مليح دير شويه تاع لاكريس. لابومب جينيرالمون الواحد كي ينحي نيطواي لازم يديبلوكيها، يفيريفيها يشوفها تكون بلوكيا ولا ربعة تاع البان هذو بالمال. بومبا لا مارك ويلو ماركة عالمية هي، والجراند فوس والبوش سيبو. هذا الكوتي تاع لابومب. كاين الكوتي الدوزيام، هذا الكوتي الدوزيام فيه الديبار، نتاع الشوفاج، وفيه الديبار تاع الماء الحامي كيما نقولو حنا سانيتير. هذا فيه الديبار تاع سانيتير وتاع الشوفاج، هذا يركب هنا. هذا اللي تكون فيه جينيرالمون تكون فيه لافان 3 فوا، لافان 3 فوا تكون فيه هذا البارتي هذا. كيما هذا عنده دو فيس ثاني. سيبو هكذا كيما قلنا لافان 3. هذه هي لافان 3، هذه لافان 3 فوا. هذا الكوتي الكتريك، هذا الكوتي الكتريك، والكوتي ميكانيك هو جاي هنايا. هذه لافان 3 فوا اللي تشونجي بين الشوفاج والسانيتير. لازم شويه لاكريس. تركب في الكوتي هذا منه. هذا اللاكس هذا قلنا هذه لافان 3، هذه لافان 3 اللي حكينا عليها. هاي راكبه بلاصتها. عندنا لي شونجور، هذا لي شونجور ثاني عنده دو فيس كيما راكم تشوفوا. شونجور عنده دو فيس بليطوال، يعني واحد في الكوتي هذا، واحد في الكوتي هذا منه. قبل ما نحطو لي شونجور لازمنا نديرو لي جوان تاعو. لي جوان ها عندك لي 4 تاع لي جوان تاع لي شونجور، ها وين يركبو منه. هكذا
هكذا وتسيري لي شونجور تاعك. عندك دو بيس من هذا صايب. عندك هذا الدوزيام سي بون. السيراج يكون شوي برك، ما يكونش بزاف. نزيدو ما ننساوش هادو زوج تيوات هادو نتاع البريباراتور. هاو راكب من اللورا في الظهر نتاع لاشودير. هذا نتاع البريباراتور هو الخدمه نتاعو يخدم كيما لي شونجور، يعاون لي شونجور باش يكون كاين كونتيتي تاع الماء الحامي. شودير بويسونت شويه، تلقى البريباراتور هذاك يدير كونتيتي شويه نتاع الماء السخون. سي بون. هذا زوج تاع البريباراتور وفيه كيما نقولوا هنا فيه تقدر تقول ريزيستونس يزيد يعاون لافلام، يزيد يسخن بتريسيتي. عندنا الكابتور دي بي، هذا الكابتور تاع السانيتير. كابتور دي بي هاي البلاصه نتاعو. سير كليبس. عندنا هذه نتاع الدخله تاع الماء البارد اللي رايحه تكون هنايا، هذه تخدم مع هذا الكابتور دي بي. وميم طون فيها فلتر، دايرين فيها الفلتر هذا كيما راك تشوف. الفلتر هذا نقدروا نحيوه. هذا فلتر، هذا الفلتر تاع الماء البارد كي يدخل منه راه يتفلتر هنايا يتصفى وباش يعقب للكابتور. طيب هذا الفلتر تاع هذا راه يخدم بالطريقه هذه. هكذا عنده ان سير كليبس سبيسيال، ماشي كيما لي سير كليبس الاخرين. صافي. عندنا الحاجه اللي تجي دركا بعد هذا عندنا هذا الباي باس. هذا تاع الباي باس هذا راح يدير كونتاكت بين الكوتي تاع الروتور والكوتي تاع الديبار. يسمى لو كان تكون تاع لي روبيني مسكرين وهي في البوزيسيون تاع الشوفاج، راح يولي دير لا بومب دير سيركوي هنايا على الكوتي باي باس هذا اللي راهو هنا، وهو ريغلابل. عنده هنا ريغلاج لي بار اللي تحب يحل. هو كيما نقول احنا عنده روسور هنايا وريغلابل. هذا الباي باس يجي هنا. عندنا الكابتور دو بريسيون، هذا اللي يكيل الماء 1,3 1,4. هذا الكابتور دو بريسيون تاع السوني ديفال. سي بون. هكذا راه راكب. عندنا شنو نزيدو الاخر؟ عندنا السوباب دو سيكوريتي. هذه السوباب دو سيكوريتي 3 بار باسكو تاع شوفاج.
هذه سوباب دو سيكوريتي. كاين هذا الكيت رومبليساج، هذا الكيت تاع رومبليساج، روبيني دو رومبليساج، وكاين كلابي دو روتور. هذه كيت دو رومبليساج مجموعة. توجور لاكريس تسمى يساعد في لي جوان باش لي جوان يكونوا ساهلين في التركيب وما يتملصوش، يخليوك تخلص خدمتك وتلقاه يقطر ولا تلقاه سي بون. تأكد الواحد. يا خويا سي بون. هذا رومبليساج، روبيني رومبليساج ما يهمناش. عندنا دركا خاوتي عندنا سيربونتا كيما تشوفوا. هذه سيربونتا، هذه سيربونتا عندها زوج تيوات، عندها واحد على تاع الكوتي تاع لا بومب، وعندها منيه تاع الديفار. توجور لاكريس ما تنساش لاكريس، باسكو هو اللي لازم يكون، هو اللي ينحيك المشاكل وينحيك القطرات توجور. شوف ندير لك واحد العفسه. لو كان تكون شميني راكب، حنا دركا شميني مش راكب، لو كان يكون شميني راكب اوتوماتيكمون رايح انت تقول لي سباس اللي هنايا ما يخلينيش نركب التيو ومن بعد ندير راكور هنا. مي هما راهم دايرين واحد العفسه، راه داير لك لومبواتير هذه ديرها كبيره، داير دوبل لومبواتير، تسمى دخل نتايا وتعاود تخرج هنايا باش يطيح قدقد، او داير لك دوبل لومبواتير. الفيلطاج هذا تاع البلاستيك لازم يكون يمشي خفيف، سينو يفاري. سير كليبس، كاين تيو دوزيام. هذا تيو دوزيام تاع الديبار، هذا ديبار شوفاج اللي جينيرالمون يكون فيه الكابتور تاع التمبيراتور. هذا الكابتور تاع السخانه ديما يكون في الديبار شوفاج راه يجي في الكوتي اللي منا، ما يكونش جهه لابومب، ديما يكون عكس لابومب كيما راكم تشوفوا هنايا. هاي البلاصه تاعو هنا، ويركب هنا. سي بون، تزيار خفيف باسكو كاين لي جوان دوريك. ما تنساش لي سير كليبس تاعك. هكذا نورمالمون ما بقالناش فيها، هكذا بقالنا كيما نقولو حنايا لي كابل برك، لي كابل. عندك هذا نتاع الكابتور دو بريسيون، هذا ها عندك تروا فيش. كاينه فيشه تاع كابتور دو بريسيون هذه، لأن الضوء الحاج محمد. سيب هذه تاع كابتور دو بريسيون، هذه تاع كابتور دي بي، هذا اللي منا هذا. سي بون. وهذا الكابتور تمبيراتور، هذا اللي قلنا يجي في التيو تاع الديبار.
هاوليك هنا هذا يكون في التيو تاع الديبار. هكذا لا شودير ما عنده ما قاعد هكذا تقدر تقول المونتاج تاع الشودير خلاص. قالنا كاينه اوبسيون برك تاع التيو هذا تاع الفاز. هذا لاليمونطاسيون تاع الفاز اللي راه من لورا. الفاز بعد ما فيريفيناه ودرنا له كيلو تاع النفس قالوا كاين تيو تاعو هذا يجي منا. هاوليك ها عنده البلاصه تاعو هنايا. سير كليبس ويركب من هنا في الليست تاعك. تقدر تركبو هنايا في الليست تاعك. سي بون. بالمناسبه يعني حبيت نهضر على لي فيش هذو زوج. لي فيش هذو زوج يعني جينيرالمون الناس يشوفوهم هنا لي بلومبي ولا لي ريباراتور يشوفوا واحد لي فيش هذو هنا وما على بالوش تاعوش. هاد لي فيش هذو نتاع لاليمونطاسيون تاع لينيرجي سولير. لو كان تكون عندك لي بلاك تاع لينيرجي سولير رايحه لاليمونطاسيون تاع تريستي تاع لا شودير تكون منها. اوليو باش تكون من 220 منا راح طاني لي 220 هذا تكون من هذو دو فيش هذو اللي عم ديما دايرينهم هنا. يعني معلومه زايده ان شاء الله وربي ان شاء الله ينفعنا اجمعين. وبارك الله فيكم وصحة فطوركم وحلقه الجايه ان شاء الله.